الو، الله حيا ابو عبدو، شلونك يا حبيبي؟ طمني عنا. ايه ايه الحمد لله. ايه انا وصلت. من وين عم احكي؟ من جبل قاسيون. ايه لا ما رحت على الحج، اعوذ بالله، ما في حج السنة. ايه ما في، مانعينهم، ما الله لا يوفقهم، منعوه منعوه منعوه، قال لانه هن مختلفين مع القائد بشار فمنعوا الحج. الله يخرب بيت سنتهم. ايه ايه هلا جا وين رايح بعدين؟ بدي اروح على القرداحة. ايه قلت لحالي ما في حج بروح على القرداحة، بدي اروح على قبر القائد الخالي، صار لي زمان ما شفته. ايه لانه كثير كثير فهمك كفاية. ايه ايه أبو زهير. ايه لك بفهم بفهم بعرف. طمني لسه في رعد وبرق؟ وين؟ وين أكثر شيء؟ أكثر بجوبة؟ لسه في برق كثير. ايه والله سمعت امبارح هيك سمعت. شلون الوضع بداريا؟ وكفر سوسة؟ الميدان شو وضعها؟ عم ينزل فيها مطر؟ الله يخ شو هالمطر؟ مطر كابسة. يلا الله يبعث، الله ياخذهم. بعرف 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 في برنامج عم يسمعوا عليه على الخط، برنامج اللي معك، بعرف. لا يا زلمة شو بك خايف؟ لك بعرف. ايه عم ادعي عليه، الله يخلصنا منه. للاسف لا زرافة للزرافه. ايه ان شاء الله ان شاء الله بدنا نضحي فيه على العيد. لك للزرافه، لك بفهم بفهم انه في، بفهم انه برنامج اللي معك قاعدين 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 لك هدوليك اولاد عم ايه عم يسمعوا. الله يخلصنا منهم اشياء. لك بفهم خلص ما راح احكي ما راح احكي. ايه شلونكم؟ الله يهده. لا لا الله هيك الله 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 يهد للزرافه، بعرف للزرافه. ايه خير ان شاء والله اشتهيناكم معنا على جبل قاسيون. ظريف. خير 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 خير. والله بتبين طيب. هيك بتبين هيك. لا لا ما راح انسى. ادعي للبلد. ايه الله يخلينا، الله يخلينا هالشعب. والله ياخذ هذا الزرافه، بعرف الزرافه الزرافه. طيب بدك شيء؟ مطر؟ ايه يلا مع السلامة. مع سلم سلم. كان معكم فارس، هذا تليفون من الخارج إلى الداخل. إن شاء الله بسأل الله إنه الله يكرمنا ويتقبل منا ومنكم. إن شاء الله نسأل الله العظيم أن يفرج عن أهلنا في سوريا، وأن يهلك الظالمين ويبيد المعتدين ويخلصنا من بشار الأسد وأعوانه. والله يتقبل منا.